ده رمان يا جماعة، ابتدى اهو بالتخضير. بعد التقليم وده التين الشوكي وده البرشومي خضر اهو. وده جرجير ظهر مني علشان ما ده يوسفندي. اهو ده رمان. دي معرفش ليمونة ولا فات ايه دي بقى، يا حظها بقى، اللي يعرف يكتب لي في التعليق. بص فيه دي بقى تعريش عنب. ده العنب اللي هو الأسمر ده. دي أنا بشتريها من السوق، معرفش ايه مصدرها. ده ابتدى بالتقدير. دي عنب بناتي أصفر. مزروع طبعا هنا توم، ده توم وده بصل، يعني بنستغل المكان. ده عمر سنتين، ده عمر سنتين يعني. ادي نفس القصة برضه، ابتدى بالتقدير اهو، من غير رش ولا أي حاجة، كده بالطبيعة. دي أنا معرفش يا جماعة، اللي يعرف لي العنبة دي نوعها ايه، ادي الورقة بتاعتها، اللي يعرف لي نوعها ايه يقول لي بلدي ولا بناتي، وبناتي ايه وبلدي ايه، يعني عشان تشوفوها يا جماعة. اللي يعرف نوع العنبة دي يكتب لي في التعليقات يا جماعة، لكن دول أنا أعرف مصدرهم يعني. ودي يا جماعة مطعمة على بلدي، ده مطعمة بدل التقدير اهو. شايفينها يا جماعة، ده تطعيم طعام على بلدي، وادي الطعمة وريتها لكم قبل كده في التعليقات، في الفيديوهات اللي فاتت. ده عنب اهو، لسه برضه لسه طالع، بس انا مخبيها عشان لو حد ماشي كده ولا حاجة ما يكسرهاش. دي بناتي عارفها، البنات الأصفر دي أنا عارفها عارف مصدرها، لكن في أنواع أنا زارعها ما أعرفش إيه مصدرها. وادي شكل التكعيبة من بعيد.
هي لسه عاوزة شوية تظبيطات برضو، ان شاء الله نظبطها، بس لما كله يتم. ده قمح برضو، انا بستغل الاماكن يعني ما بسيبش حاجة فاضية، كله بزرعه. تمام يا جماعة، اشتركوا في القناة لو عجبكم الفيديو، اشتركوا في القناة عشان فعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، وتتابعوا معانا على القناة. وان شاء الله هنزل لكم فيديو بعد ما يتم التقدير بتاع العنب كله، ويبان ان يعني اي حاجة جديدة ان شاء الله هنزلها لكم بإذن الله. بس فعلوا زر الجرس واشتركوا في القناة ودعمونا بلايك. يلا سلام عليكم.